عليكم، Azul fellawen، toujours معكم ال اي voyage. اليوم نحكيكم على الفيزا تاع la Turquie، e-visa، تسمى visa électronique. هم بزاف الناس مازالوا او يدومونديو فيها، ما على بالهمش كيفاش يديروها، واش من les conditions اللي راهم حابين اللي راهم يدومونديوهم باش تكون عندك le droit دير فيزا هذه e-visa électronique. هكذا باش ما نطولوش ندخلوا واش كتبت لنا الفيزا. ها ambassade de la Turquie à Alger، l'ambassade تاع الترك في الجزائر. ها oui، ها هو داروا هذا من 2019، سبتمبر 2019. قال لك avis concernant les changements de conditions d'obtention des visas électroniques pour la Turquie type B1. هذه فيزا يعطوها e-visa B1. هكذا هم les conditions شنو هما؟ يقول لك elle porte à la connaissance des citoyens algériens titulaires d'un passeport ordinaire désireux se rendre، اللي حاب يروح la Turquie à partir de octobre اللي فات 2019، حاب يدير فيزا la Turquie électronique هذه B1، واش لازم les conditions تاعو؟ Être âgé au moins de 18 à 35 ans، تسمى تكون تحت 18 وكثر من 35 سنه، هذه normal. والصح اليوم نساو فيها، قال لك titulaire d'un visa، عندك un visa ولا carte séjour تاع espace Schengen، c'est-à-dire فرنسا، l'Allemagne et cetera، ولا les États-Unis و l'Angleterre و l'Irlande. هذو هما اللي عندك le droit باش دير هذا الفيزا électronique. Sinon ما عندكش هذا ال droit، روح ديرها في دومونديها في ال Gateway. دوكا كانت في ال VFS ولات في ال Gateway، تروح تحط ال dossier تاعك ويعطوها لك ولا ما يعطوهالكش. Électronique ما ديرش. وإلا عندك les conditions هادو، moins de 18 و plus de 35 ans، وعندك فيزا في ال passeport valable هكذا، ولا la carte séjour في les pays Schengen، ولا في الامريكان، ولا في الانجليز، ولا l'Irlande، عندك ال droit ديرها. دوكا نوري لكم كيفاش نديرو هذه، واش كتبت ال consulat تاع l'ambassade تاع la Turquie في الجزائر. ندخلوا لجوجل، نديرو e-visa Turquie. هاي خرجت لنا. لازم نشوفوا ال site تاع ال gouvernement تاعهم. هذا هو gov، هذا راهم يديروا فيه، خاطر les autres sites كاع يدوا الفايده عليكم، c'est-à-dire هي تسوى 50 دولار، كي ديرها عند هذا يحسبوها لك 70 80. اللي راه ماهوش à l'aise في الفرنسي، هذا هو ال site. اللي ماهوش à l'aise يدير العربيه. هاوليك نظام التقدم للحصول على التأشيرة الإلكترونية في الجمهورية التركية، تقديم طلب، أحصل على المعلومات، كذا وكذا. اللي راه à l'aise في العربية يديرها في العربية، pas de problème. حنا نحطوها français. هكذا نروحو لهنايا، ندير présenter une nouvelle demande. دوك نشوفو، حنا نديرو نسيو برك. تحت هنايا c'est l'Algérie، votre nationalité، passeport ordinaire عندنا. نديرو الكاباتشا هذه FMMY، شنو هذا؟ A، normalement A، ان شاء الله يكون A. Procédure يعني سهله. يعني هنا يقول لك وقتاش راك رايح la Turquie، soit حنا نروحو في ال réveillon معناتها نروحو زعما 26. هذا هاي اللي يعطيك la date وقتاش تخلص، تبدا في 26 ديسمبر، ما تموتش حتى لجوان 2022، معناتها عام، عندك شهر في عام، في 6 mois، 180 jours، pardon، 180 jours. كليكيها هنا، عطاك ال prix تاعها 50 دولار. هنايا تاكسيبتي. ها شوف، هاهم les conditions اللي كتبوهم في الفيسبوك تاعهم. ها j'ai un document de voyage، عندي un passeport، j'ai moins de 18 ans، عندي قل من 18 سنه ولا اكثر من 35 سنه. شوف حتى تقبلهم كاع، خاطش en cas ما عندكش les conditions درتها، هي تخرج لك électronique normal، وشنو ما تخرجش بها وانت تتحمل المسؤوليه، يقول لك انت اللي غلط. ها je suis titulaire d'un document à l'appui، c'est-à-dire visa Schengen ولا les trois pays هذو، les États-Unis، Royaume-Uni، ولا la carte séjour، ها un permis de séjour. ولا عندك هنايا تزيد كلوشيها، j'ai un passeport، راح نفواياجي pour tourisme ولا affaires. راني قريت كلشي les clauses هذو، دير sauvegarder و continuer. حتبدا تعمر. هاوليك prénom الي ندير لكم برك simulation هكذا. Date de naissance تاعكم حطوا زعما 2000 سيدي، حقا لازم ما تغلطش في 800، واش من 1800 هذه؟ قال زعما رانا زايدين في الثمانينات، جوان. هيا روح lieu de naissance، وراك زايد، اسم تاع يماك هكذا، prénom de père واسمو باباك. كتب، راني نكتب برك. Numéro document de voyage، numéro de passeport تاعك. وقتاش خرج le passeport هكذا، وقتاش راح يموت soi-disant. حنا نقولوا زعما يموت في 2000، ندير simulation برك الاخوان. ها هنا يكتب لك type de document à l'appui. واش عندك؟ عندك فيزا، عندك فيزا ولا عندك ال permis de séjour هنايا اللي، ولا عندك فيزا شنغن ولا l'USA ولا l'UK دير فيزا، ولا عندك résidence في les pays هادو دير هذا. حنا نديرو زعما فيزا. واش من الفيزا اللي عندك؟ زعما عندي شنغن. Supporting document، type de supporting document as appear in the document. شحال numéro de visa تحط هنايا، واش من الفيزا اللي حطيتها. date d'expiration، وقتاش تموت الفيزا تاعك هذه. حنا نقولوا زعما تموت في 31 ديسمبر سيدي. حط هنايا ايميل تاعك هكذا com. حنا تحت numéro de اسمو التليفون تاعكم. هنايا تحت l'adresse تاعك exacte، l'adresse تاعك exacte. Sauvegarder et continuer. هنا يعطيك تفيريفي les informations اللي حطيتهم، تقول لهم valider. يبعثوا لك un email، l'email اللي درتوه كونفيرميو الايميل هذاك باش تعطيكم، باش تكليكي يديكم بعد la page de paiement وتخلصها ب la carte Visa 50 dollars وفرتها. يعني عندك الفيزا électronique la Turquie. هذه كانت يعني ساعدتنا بزاف حنا les agences كي كنا نديرو les voyages organisés ولا شغل، سهلة بزاف هذه الفيزا. Vu que après de مع الحرقة مع المشاكل هذوك اللي صراو ولاو حبسوها، داروا les conditions هذو. C'est-à-dire دوك ندير لكم الخلاصة القول، خلاصه تاع الفيديو هذا. باش دير فيزا électronique la Turquie بال passeport algérien لازم تكون عندك moins de 18، تسمى عندك راك mineur، ولا عندك plus de 35 ans. Plus ثاني واش يكون عندك؟ فيزا شنغل valide في ال passeport هذا تاعك، ولا résidence في ال pays شنغل ولا الامريكان ولا ال UK، باش يكون عندك le droit باش دير فيزا électronique وتخرج بها بلا ما يسقسوك بلا ما. ولا ما عندكش هذو les conditions، هي capable ديرها في ال site هذا normal، تخلص 50 dollars يبعثوها لك، mais elle n'est pas valide، ما يخلوكش من بعد تطلع بها في l'aéroport هكذا. خوتي راني فهمت لكم، خاطر بزاف راهم يعيطوا لي وال électronique وقتاش قلبوها ما قلبوهاش وكذا. راني درت لكم هنايا ودرت لكم les conditions، هذو هما les conditions. وكاش ما كان كتبونا commentaire ولا ماشي مشكل هكذا. السلام عليكم.